contraire، انا دافعه ال grado superior وتقبلت في CAS Sion. انا عندي اختي هي اللي غادي تضمني، كاينه في اسبانيا. Donc الا كانت هاد اختك مزوجه عندها 1500، 1500 راه يلاه تتقدم اختك وراجلها وعندها الوليدات، ما تقدرش تضمن لك انت. اما ديك la lettre ديال ال prise en charge في الضمانة تكتب ليا باللي غادي تضمني في هذيك العامين ولا تخليها مفتوحه. اللي قرا في شي centro privé من غير Cervantes، ياك قرا مثلا 8 شهور، واش كافيه يدفعها؟ سميتي حياة من المغرب. بغيت نسولك الله يجازيك بالخير، انا دافعه ال grado superior وتقبلت في CAS Sion وفي برشلونة وفي اندلسيا. ما شاء دابا الله. بقات لي غير ال matrícula. ما شاء هي اللي الله. بقات ليا. اه، هو ال matrícula هي كلشي. اه، ولكن زعما هي اللي بقات ليا، اما راه قبلوني، فهمتي؟ ملي طلعوا دوك les listes قبلوني. فهمتيني؟ عافاك، انا عندي اختي هي اللي غادي تضمني، كاينه في اسبانيا. ياك؟ وعافاك، انا في ال dossier طالبين مع كندوي معاها وكتقول لي ال nómina باش كتخلص زعما فيهم كلشي، l'attestation de solde و les fiches de paie. بغيت نعرف واش هذوك ال nómina ديالها واش كافيين؟ وكافيين. خصنا نعرفوا هاد اختك واش بوحدها ساكنه، واش عندها الراجل وعندها اربعة د الاولاد، واش عاد لا لا لا، ما مزوجاش، هي بوحديتها. حيت اختي هي بوحديتها. عندها واحد ال nómina فيها 1300 يا وهي عندها عندها 1500، عندها 1500 وكثر. نمشي معاك 1500، نمشي معاك بعقلك. مثلا انا اختك، مثلا انت عندك اختك 1500 ومزوجه وعندها ثلاثة الوليدات. لا، ما مزوجاش. ماشي انت دابا تعطي المعلومات تقاسموها باش يستافدوا. اه، واخا، اسمح لي. انا ملي تيجيني واحد السؤال بحال هكا تكون مناسبه تقسموا المعلومه، ماشي غير حتى انت طلعتي نجاوبك انت. واخا. فهمتي؟ باش تعرفي هذه علاش انا فيها الهضرة بزاف، الهضرة بزاف باش نفيدوا بها الناس بزاف، فهمتي؟ واخا. باش يفهموا هاد اللعبة ديال ال nómina، فهمتي؟ فاهمها، كاين ناس اخرين ما فهمناش. وهذا هو اللي ديالنا من برنامج دردشة مع المهاجر. Donc الا كانت هاد اختك مزوجه وعندها 1500، 1500 ما بتكونش وحشاوي يعني. راه يلاه تتقدم اختك وراجلها وعندها الوليدات، ما تقدرش تضمن لك انت. اما الحالة ديالك انت ما مزوجاش، غادي نحسبوا ليها تشد 1500، خصها تكون تتشدها fijo، عندها خدمة مرسمه. اه، مرسمه وعندها la vida laboral 7 سنين. ما عندنا ما نديرو بها. حنا خصنا شحال تبقى تخلص، حنا خصنا شحال نضمن لك من دابا للمستقبل، واش عندها الخدمة ديال عام ولا ما عندهاش عام. Grado medio ولا grado superior في عامين. لا، superior، superior. في عامين. في عامين. هاكيك عامين، يعني خصها الضمانة عامين في القانون الجديد، والضمانه عامين يعني خصها تكون عندها واحد الضمانة الخدمه، خصها تكون عندها contrato fijo. زيد. عندها ال contrato indefinido، زعما مرسمه في الخدمه. 1500، 1500. ال contrat ما عندهاش النهايه، ما دايرينش مع شي la date limite في ال contrato، عندها ديال ديما. Indefinido. Indefinido. 1700 عندها، في 700، 700، 700، 1400، عندك الضمانة ديال عام راه عندك. وعافاك، في هذيك la lettre ديال ال prise en charge واش ما غاديش ندير فيها شي date fixe؟ 1500 كافياكم بجوج بكم. قلت لك عافاك، في هذيك la lettre ديال ال prise en charge في الضمانة تكتب ليا باللي غادي تضمني في هذيك العامين ولا تخليها مفتوحه؟ لا، تكتبها، تكتبها، تكتبها. تحدد زعما la date. المدة الزمنية ديال ال curso اللي غادي تقراي، formación. واخا، ما عرفتش انا دابا، انا درت من 1/9/2025 حتى ل 30/6/2027. يعني عامين، خصها دابا دير عامين. خصها دير عامين ديال الضمانة عندهم من هاد السيدة هادي. يعني ما نخليهاش زعما مفتوحه. لا لا لا، خاصك ديري لا تحديها، عندك عامين خاصك تحدي الضمان، هما دايرين هاد الشرط هذا. وعافاك، بالنسبة لهنا القنصليه ديال كازا طالبين هذوك les attestations de solde وال fiche de paie. شكرا دودي، تحياتي. وعافاك، واش غير دوك دابا القنصليه ديال كازا طالبه les attestations de solde وطالبه ال fiche de paie، واش انا دوك النومينات كافييني ندفعهم غير هما؟ لا، خصك تدفعي لهم اللي طالبين لك هما، النومينات راه كافيين، غتدفعي لهم هذاك الشيء كتقول لي حتى اختي، كتقول لي راه فيهم كلشي. كلشي، contrato د الخدمة وغتدفعي لهم النومينات. عندي ال contrato د الخدمة ديالها صيفطاتها ليا. والنومينات. والنومينات و la vida laboral. تنهضروا بجوج دقه واحده، عرفتي تشاش في لاواج. وعندك l'assurance ديال privée ديال la santé، تا هو خصك تقطعيه، هما طالبين لك، وطالب لك حسن السيرة فيها apostille في العمالة مترجمه، وطالب لك شهادة طبية تجيبيها عند شي طبيب، وال matrícula وال passeport، هادشي اللي طالب، هذا هو الملف. اه صافي، واخا، شكرا بزاف. لا، باقا واحد الحاجه، في غادا اجي نبكيك شوية باش ما يجيكش النعاس اليوم. اللغة الاسبانية عندك؟ دوزت DELE في كازا، ديال B1. ايوا صافي، كنت باغي نشدك من تما، كنت تقول لي باقي، كنت نقول لك صافي راه عرفوك ال dossier. اجي نسولك عافاك، اللي دوز عافاك اقرا في شي centro privé ولكن غير cours de préparation. قريتي في سيرفانتيس؟ كايز عليه يدفع. قريت في سيرفانتيس ياك، ولكن صافي صافي، عارفه اش ديري، صافي سيري، الله يرضي عليك، صافي. هذاك بقى عندي واحد السؤال، الله يجازيك بالخير. يلا. اللي قرا في شي centro privé من غير سيرفانتيس ياك، قرا مثلا 8 شهور، واش كافيه يدفعها؟ ولكن ماشي سيرفانتيس. خصك تشوفي هذاك ال centro واش معترف به من الدولة الاسبانية ولا لا. وغير سيرفانتيس بوحدو هو اللي معترف؟ حنا تنعرفوا حنا سيرفانتيس اللي معترف به، اما شي واحد جا في القصر الكبير فتح كراج وجاب معلم موجد شاد السبنيوليه وبقى تيقريكم السبنيوليه، يعلقكم ديبلومات، يصوركم معاهم، في الاخر تشدي ديك الدبلوم الدفعيه في القنصليه وما يعترفوش به، ما عندنا ما نديرو به. نمشيو نقريو وليداتنا في les centres accrédités مع عند الدولة الاسبانيه، هنا هما بحال سيرفانتي. بما ان هاد سيرفانتي مؤسسة اسبانية وعندها الفروع في عده مدن مغربيه، طنجه، تطوان، كاينه في العرايش، كاينه في قنيطره، كاينه في كازا، كاينه في الرباط، كاينه في فاس، كاينه في الناظور، اكادير، في مراكش، في فاس. علاش ما نسجلوش حنا في سيرفانتي اللي معترفين بها، نمشيو حنايا في شي كراج نبقاو نقراو، نقولوا حنا شدينا الدبلوم الاسبانيوليه، وهو راه واحد جامع لكم قسمتي. اه صافي فهمت، شكرا، الله يرحم الوالدين. كاين في مكناس قال لك، برافو، يلا. يلا، شكرا بزاف، الله شكرا.